السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائنا ومتابعينا في كل مكان. مرحب بكم في بوادر أزمة جديدة ممكن تأثر على سعر الذهب على المستوى العالمي، وكمان اللي بتتأثر بيه أغلب بورصات العالم في سعر الذهب. لقينا إن في مذكرة بحثية قدمت من مجموعة بنك ANZ، قالت في المذكرة إن ممكن من السياسة النقدية اللي بينتجها الفيدرالي الأمريكي كمان تصاعد حدة المخاطر الجيوسياسية. هي أرجعت إن الخبراء قدموا في المجموعة المصرفية إن الذهب ممكن يحظى بالدعم كويس جدا في عام 2024. رجع عدة العوامل ديت كانت أهمها بداية دورة خفض سعر الفايدة من الفيدرالي الأمريكي، كمان إن هيكون معانا العامل التاني تباطؤ النمو الاقتصادي العالمي، كمان ان معانا هيكون ضعف الدولار الامريكي، وهيكون برضو العامل التاني مشتريات البنوك المركزية القوية لمعدن الذهب في البورصات العالمية، واخر حاجة قدمت ان هو هيكون ارتفاع حدة المخاطر الجيوسياسية. هنا هتكون المخاطر الجيوسياسية اللي ظاهرة في بوادر الازمة هو اضطراب قطاع اللوجستيات المتمثل في سلاسل الامداد، نتيجة اضطراب الملاحة في البحر الاحمر، لان اخترت السفن في أعالي البحار بتغيير وجهتها إلى باب المندب بدل من طريق البحر الأحمر، وده هيساعد معانا في تأخر عمليات الدعم والوصول البضائع. وهنا بعد عدة العوامل ديت أشار الخبراء في مجموعة ANZ إن الطلب الاستثماري هيكون فرصة جيدة للمستثمرين لزيادة مراكزهم في الذهب، وهم رجحوا هنا إن هيكون ارتفاع أسعار الذهب على مستويات 2200 دولار في خلال 12 شهر بدل 2150 دولار فقط. وده على عكس تماما الاقتصاديين لدى بنك كوميس بنك، كانت توقعاتهم لتحركات اسعار الذهب بالتداول القادم. رجح فيه الخبراء ان المعدن الاصفر ممكن يشهد انخفاض في الفترة اللي جاية، لكن الانخفاض ده مش هيكون هبوط كبير بالمعنى القوي لهبوط سعر الذهب. وكمان وضح فيه المحللين والذهب هيتراجع بسبب تصريحات اعضاء الفيدرالي الامريكي البعض منهم مؤخرا ان من الصعب المتوقع ان يتم خفض الفايدة قبل شهر مارس، لان بعض الناس كانت متعجلة في ان الفيدرالي الامريكي يخفض الفايدة، لكن بعض المسؤولين في اعضاء الفيدرالي الامريكي قال لك ان هو هيكون صعب هبوط الفايدة قبل شهر مارس القادم في عام 24. والتوقعات دي هيكون لها اكيد تأثير على السعر هنا في مصر. لقينا ان في شركة جولدن بليون عملت توقعات لسعر الذهب وحللت وقالت فيه ان هو وصل ل 30 بالنسبة لعيار ال21، وده ادت الى 3 اسباب ادت الزيادة ديت الطلوع دوت. هو قال لك ان ارتفاع سعر الدولار هنا في السوق السوداء، وتوترات الملاحة في البحر الأحمر، وكمان إن قلق المستثمرين وارتفاع الأسعار الذهب عالميا. كل العوامل ديت قالت إن هي هتأدت إلى زيادة سعر الذهب هنا في مصر. طبعا مفروض هو ثبت الفايدة، وكان مفروض تثبيت الفايدة يدي الى استقرار نسبي في سعر الذهب، لكن اكيد بقى العوامل التانية اللي هو بيعتمد عليها في دايما رفع سعر الذهب بتخلي اي عامل منهم ينجذب للزيادة لسعر الذهب ويتأثر بيها، حتى لو كان العامل التاني قوي لانخفاض سعر الذهب، لكن هو دايما سعر الذهب بيتأثر بأي زيادة تحصل في اي تغير في العوامل. وهنا كانت بتبتدي تناقش وتحلل الاسباب ديت، وقالت ان هو كان الدولار في السوق الموازي وصل ل 52 جنيه، وهو طبعا مرتبط بيه، وده السبب في رفع الذهب هنا في مصر ان هو مرتبط بالدولار في السوق الموازي. كمان ان هو برضو ارتفاع الذهب عالميا بيتأثر بيه، لان انخفاض الذهب عالميا ما بيكونش برضو هنا تأثير مع قوي، بيدور على اي سبب او عامل تاني وابتدي برضو يتأثر بيه. فحتى لو ارتفع انخفض الذهب او ارتفع في البورصة العالمية بيرتفع معاه، انما لما يبتدي الذهب ينخفض نرجع نقول ان الدولار في السوق الموازي زاد. ودوت المنطقية اللي احنا شفناها في خلال متابعتنا ورصدنا للذهب. توتر الملاحة دوت هيكون ليه اكيد اثر كبير قوي بالنسبة للسعر العالمي، فبالسعر العالمي محتاجين ان هو هنلاقيه ان هو هيزيد، وممكن يزيد ويعدي ال 2050 دولار ويخترق النقطة ديت. وبالتالي هنا هيقوم اكيد يقول لك ان طالما السعر العالمي للذهب زاد فهيرفع معاه، حتى لو كانت في اسباب تانية او عوامل تانية بتؤدي لانخفاض الذهب، لكن هيرجح كفته دايما للعوامل اللي بتزيد.
ارجو ان انت تكون استفدت معانا. تابعونا لمزيد من التحليلات ومزيد من الاخبار والبيانات المتعلقة عن الذهب وكمان عن النشاط الاقتصادي.